بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، دلي معرق مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستعيذ. يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله. سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله. يا رحيم يا رحمن، يا جار المستجيرين، يا ولي المؤمنين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبل. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لي وارحم.
سبحان العلي العظيم. يا مسبب الأسباب، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحم، فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله. سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله.